السلام عليكم مشاهدينا الكرام، ومرحبا بكم في عدد جديد من صريح جدا. موضوع لنا نهار اليوم حيكون حول البطولة المحترفه الاولى لكرة القدم، ومع افتتاح المباريات لهذا الموسم يعني نسالوا الجزائريين اذا فعلا نحن ندخلوا زمن الاحتراف ولا نكونوا كالاعوام السابقة. ما نطولش عليكم، خلونا نروح نسقسوهم ونشوفوا ارائهم. تابعوا معنا. البطولة الجزائرية المحترفه، تشوف بلي هذا العام حيكون احسن من السنوات السابقة ولا نقعدوا ما ندخلوا زمن الاحتراف؟ Bon خويا، واش نقول لك، حنا ال football هنا في الجزائر tiers monde، ماشي كيما اوروبا. Eh ben خويا، حنا الكره حنا عندنا في الجزائر حتقعد هي هي، ما راح تزيد ما راح تنقص. زيد خويا حاجه، سمعت باللي راح يديروا stade، راح ينحيو الشرطة من ستاد. والله اعلم، هذه l'affaire مش رايحة تصلح، على خاطر حنا عندنا الشعب تاعنا عنيف ياسر، في ستاد، في partout، فهمت ما؟ ياك تشوف premier match صارت ال dégâts اللي يسمع في بلادهم بولوغين. ماشي بطوله هذه، ماشي بطوله. تسمى واش نقول لك، لازم احنا نتسقموا، احنا نترباو، فهمت؟ كيما l'Europe، les agents تاعهم يديروا ستاد وما يديروا، فهمت؟ وحنا ياك تشوف مشكل كبير. في مباريات كل عام تصرا هذه، soit في ال première ou bien deuxième division، mais cette année ان شاء الله يكون فيها خير. ان شاء الله. J'espère ان شاء الله يكون فيها خير. ولي هبه من دبه ولا dirigeants من هبه ودبه ولا تجارة خو، اسمح لي خو، catastrophe خو، روحوا يلعبوا ال domaine خير. ما شكيش لي ندخلوا الاحتراف، même العوام السابقة ما كناش في احتراف. مع واش صرا البارح في الماتش على ياسما الموب، ما شكيتش اللي يكون احتراف. واش دير؟ خليها خليها. ناقص في ال championnat تاعنا باش تكون حاجة؟ ما شو la preuve، شفتوا شو صرا البارح وزادوا نحاو la police من ال terrain. ça fait راهو يقولوا للشعب دير واش تحب. احتراف في ال championnat تاع الجزائر كاع خويا لازم premier match تلعب على ال championnat، deuxième match تبيع les matchs ديالك، تلعب على ال championnat تبيع les matchs. ما كاش احتراف في الجزائر من الاخر خويا لازم. هي الحالة كما الاعوام السابقة. كيما العوام اللي فاتوا، تبيع les matchs première mi-temps، deuxième mi-temps تشرح. هذه هي، ما كاش احتراف في الجزائر. ما شكيتش يكون احتراف في الموسم هذا، parce que عندنا problème، عندنا manque في les stades، manque في les moyens، كيما نقولوا humains، les ressources humaines، manque في les ressources techniques. مازال ما لحقناش الاحتراف. اول مباراة في المحترف الاول موبيليس، voilà. غاضتني حاجة اللي ما كانش تسيير من في الملاعب ولا les dirigeants ولا même الجمهور. حقيقة ما عندناش جمهور مثقف عارف الكره الجزائرية ولا عارف الكره بصفة عامة، كره القدم على مستوى ما عندها، ما كانش ثقافه، ما كانش. Bon، احنا نعرفوا بلي الاحتراف عنده 7 ans ملي دخل الجزائر، mais ما شفناش مستوى راقي. J'espère que هذا العام ان شاء الله نشوفوا مستوى احسن، parce que علاش؟ الفيدرالية الجزائرية دارت طبقت عده قوانين جدد، منها الروح الرياضية في الملاعب، ما كانش la police في les stades. عطاو كيما نقولوا les joueurs، عطاو لهم كاين priorité بزاف في بزاف حاجات. Donc j'espère يكون عام مليح ان شاء الله. في هذا الوقت يعني مازال ما نلحقوا زعما الاحتراف، parce que ما كان موش احتراف انا يبان لي هذا، ما زعما par rapport les championnats الاخرين ماهوش احتراف في البطولة الجزائرية. كاش بطوله محترفه وما راحش رايحة تكون بطوله محترفه. شو جا حنا الحاجة الاولى كاع، puisque مازلنا نلعبوا في les stades tartan، ما تنجمش كاع تقول دخلنا الاحتراف. Bon خويا، السلام عليكم. كيما نقولوا الاحتراف عندنا 7 سنين وحتى محترفين يا خويا العزيز، ونشوفوا نحاو la police من السطاد. كيما البارح اللي اسمها الموب صرات مشاكل، تنحي la police من السطاد يا خو، زيد تنوض كثر. Normal la police تنحيش من السطاد حبيبي، ماش في l'Europe ولا في الجزائر حبيبي، المشاكل ب la police وكاين مشاكل نشوفوا لا لا. باش دير احتراف لازم يكون عندك des écoles supérieures pour créer les grands joueurs comme la France، la Belgique، l'Allemagne. تما تقول الاحتراف. مازال ما لحقناش ال niveau تاع الاحتراف، malgré هما يقولوا professionnel، mais ماكش professionnel، vous êtes رانا كيما نقولوا رانا encore amateur. ما نظنش جانا نلحقوها، parce que علاش؟ خصنا ثقافة وخصنا مستوى المعيشي ما يسمح لناش باش نديروا بطوله محترفه. للاسف الشديد، للاسف الشديد ما عندناش جمهور اللي عنده ثقافة. ان شاء الله السنة normalement على حساب ما القوانين خرجوا جدد تاع les arbitres وتاع كل شيء، نظن السنة ندخلوا في احتراف. بصح ما قبل ما كناش، كنا absents كاع على الاحتراف، ما كانش اللي يعرف القانون كاع. كانت اسم برك. Ni arbitre، ni مسؤول، ni président. Même انا كنت مسؤول في بلديه موزايا في ال sport، بصح ما كانش كاع les arbitres كاع تعرف بلا ما نقول لك، ماهوش داخلين كاع في الاحتراف. غادي تبان لي غادي تكون كارثيه، ما غاديش تسقم. مع نحاول الشرطة من الملاعب، وكاين غادي يصراو les problèmes بزاف وغادي الشباب ينضروا بالبزاف كاع. الاولى اللي ما خلاتش البالون تاعنا يتطور، ال championnat تاعنا يزيد يتقدم، الحاجة الاولى هي العنف bien sûr. وش راح تزيد دوك تعيا تفهم فيهم، تعيا توعي فيهم، ما كاش اللي راح يسمع لك. احنا نتمناو، انا j'espère ان شاء الله ما يكونش هذا العام كيما les années passées، mais ماذا بينا يكون amélioration. Il faut améliorer ال niveau هذا، parce que الا بقينا هاك ال championnat تاع الجزائر تولي جايحه، يولي واحد ما يروح ولا يروحوا باش يضربوا وكذا، من سما يروحوا باش يكونوا les victimes، يولوا يقول ال championnat تاع les victimes. Normalement كاع les équipes اللي هنا في Alger Centre normalement ما يلعبوش في بولوغين، يلعبوا كاع في 5 juillet، parce que 5 juillet كبير والناس كي تكون تتفرج ولا ماشي كيما بولوغين. بولوغين خطوة يشوف ال joueur ويسمعوا كيش ما يقول له، mais بولوغين ماهوش تاع nationale une، بولوغين تاع les jeunes. محسوب في المقابلة الاولى افتتاح الموسم فيها يعطيك الصحه، فيها مناوشات كذا. نقولوا محسوب حنايا، نقولوا للشعب، نديروا نداء للشعب بلي محسوب حنايا رانا نتبعوا في بطوله قدم، احنا ما كان والو، حنا كاع خاوه، ونشوف الفريق اللي يليق بينا. هذيك المناوشات كما يقولوا غير العام هذا وين بدا، يعني ما نقدرش نحكموا المباراة الاولى، دوك نشوفوا مباراة ثانية ثالثه، وان شاء الله يكون فيها خير. ما نقدرش نحكموا على المباراة الاولى parce que كما يقولوا لياسما معروفة ومولوديه بجاية معروفه، ما نقدرش نحكموا على المباراه. ان شاء الله يكون عام خير من العام. ان شاء الله، j'espère ان شاء الله.